أحلى شيء انطرن هون ليجوا تحت هالشجرة. لك يلا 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 يلا، وصلنا وصلنا. لك وين قررتوا نلعب؟ قربوا قربوا نلعب شوي هون. يلا. قررتوا شو بدنا نلعب؟ ترى اللعبة بهيدا الكيس. لك شو هيدا؟ من وين جبتيه هيدا الكيس؟ جبته عامل حسابي. كل واحد ياخذ فرد لنلعب ببجي. وما زال كل واحد اخذ فرد. يلا على الملعب. دقيقة، رح ننصب بنات وصبيان. ويلا يلا. وهيدا الملعب. شو هيك؟ وين الملعب؟ لوين جايبتينا؟ توصلوا لاخر هالطلعة وبتلاقوا الملعب. يلا يلا. وهلا رح نقسم فريقين، فريق صبيان فريق بنات. يلا امشي نعمل الحيط. ويلا خلينا نروح نحن نعمل الحيط. إيه. شو بدك ساعدك؟ ايه والله يا ريت. يلا قوم. يلا معركة. يلا. قوموا. ايه لك بعدكم نايمين؟ لك قوموا، شفت حلم كتير حلو، قوموا لخبركم. شو حلمتي؟ شو حلمتي؟ كنت عم بحلم انه عاملين حرب بنات وصبيان. لك خلص قوموا قوموا نلعب بالفرودة، قوموا. شفتوا شو مكتوب هنيك؟ شو في؟ ايه، ممنوع الدخول تحت طائلة المسؤول. مش مهم مش مهم، يلا خلينا نروح نلعب. يلا يلا. وقفوا، يلا نقسموا فريقين، فريق يروح هون وفريق يروح هون، بنات هون وصبيان هون. يلا يا صبايا. لورا لورا. هلا قتلكم قتلكم واحد واحد. تعال تعال. وين هي لين؟ يا لين! قومت يا لين! قتلت يا لين! قتلتي! دراجتك يا خالي. ما انت هون ضرب حجار. طيب فوت عم توصل، بس ما انت هون ضرب حجار. خلص وقفوا لعب، وقفوا لعب. ما كفانا هيك، كفانا ضرب فلوده بالشارع، ضرب حجار. من نحن ضربنا حجار، شوفوا من ضرب حجار. كان اجى براسي الحجر. إيه، إذا مش انتوا لكن مين؟ لا نحن ولا انتم. بنلعب انتم حجار، ما في حدا غيرنا. شو هيدا؟ كل واحد يروح على بيته، زمطنا. يلا.